بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الأخوة المشاهدين الأكارم، نرحب بكم في هذا اللقاء الأول والمتجدد إن شاء الله في قناتكم التي هي منكم وإليكم والأقرب إليكم إن شاء الله، قناة YMC. وفي هذا اللقاء الأول من برنامجنا فقه الحياة نستضيف علمين من أعلام مؤتمر الحوار، بل ومن أعلام اليمن بأكمله، فضيلة القاضي الدكتور أحمد عطية، القاضي في محافظة شبوة وعضو مؤتمر الحوار عن تجمع اليمن للإصلاح، وفضيلة القاضي العلامة أحمد بن عبد الله عقبات، عضو مجلس الشورى وعضو مؤتمر الحوار الوطني عن أنصار الله. فمرحبا بهم ومرحبا بكم في هذا اللقاء الذي نسأل الله أن يكون لقاء طيبا وأن يكون مفتتح خير إن شاء الله في هذه القناة التي غايتها نشر الاعتدال والوسطية والأخوة والتسامح والتصالح والتعايش معنا إن شاء الله في هذا اللقاء المتجدد. بداية نتقدم إلى القاضي أحمد عطية. أولا هو السؤال الذي يمثلان فضيلة الضيفين في مؤتمر الحوار. نريد أن نطرح عليكم ما هو الذي حققه مؤتمر الحوار حتى هذا، وهل أنتم راضون عن مخرجاته وعما أنجز؟ تفضلوا القاضي. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. نحن شاكرون هذا الاستضافة الطيبة من قبل هذه القناة، قناة YMC، هذه القناة الجديدة على الساحة، الجديدة في القنوات على الاعتدال والوسطية والأخذ بمجامع الأمور. وبعد شكري لهذه القناة أشكر زميلي وأخي العلامة القاضي أحمد عبد الله عقبات، ونسأل الله عز وجل أن يجعل هذه الحلقات في موازين حسنات الجميع. أولا، لم يكن يعرف أي بلد من البلدان حوارا مثل حوار اليمن، فإن الحوارات التي مضت في اليمن كانت حوار بين أقطاب الخلاف وأطراف السياسة، بخلاف الحوار الذي الآن في 2013 حوار جمع كل فئات الشعب اليمني مجملها، حتى أن المهمشين الذي ينظر إليهم أنه لا قيمة لهم في المجتمع، وهم يسمونهم بالأخدام وأنا أسميهم الأخيار، هؤلاء كان لهم دور. وكون مسألة الحوار نزع من أيدي أطراف المشكلة وسبب الخلاف إلى أيدي 565 عضو، هذا يدل على أن الحوار سينجح بإذن الله. نحن في أهم فريق، نحن والقاضي الكريم، وهو فريق بناء الدولة، وهذا الفريق هو كالمخرج، كلما يأتي من الفرق الأخرى ينصب عندنا. وأهم القضايا التي ينبني عليها دستور اليمن الجديد القادم بإذن الله موجود في فريق بناء الدولة. وقد قطعنا شوطا كبيرا في الحوار الوطني، حتى أنه قيل لن يستمر هذا الحوار إلا أسبوعا واحدا، فبفضل الله نحن الآن لم يبقى معنا إلا شهر أو شهر ونيف من الزمن. والمسافة الطويلة التي قطعناها كان فيها نوع من الانسجام والتقارب في وجهات النظر. من كنت تكره أن تراه في الشاشة بفضل الله ثم الحوار أصبحنا على طاولة واحدة مع اختلاف المشارب والتوجهات والأفكار والآراء، ووجدنا أن القواسم المشتركة أكثر من نقاط الاختلاف من خلال الحوار. ولهذا نحن ننصح جميع الدول، من أراد أن يحل مشكلة من المشاكل فعليهم أن يتحاوروا، لأن الشعوب تعبت من النزاعات والخلافات. الحوار اليوم على عتبة الجلسة العامة الثانية، بقيت بعض الخلافات الطفيفة حول بعض القضايا التي سيتلافاها عقلاء اليمن، ونحن ندرك أن الحكمة اليمانية حاضرة طوال هذه الفترة الزمنية ولن تغيب فيما أقبل بإذن الله. الحمد لله. هذا جانب. الجانب الآخر، نحن في فريقنا سنتكلم عن فريقنا، قطعنا يعني مسافة كبيرة في 7 محاور، لم يبقى معنا إلا شكل الدولة. وشكل الدولة سيتم فيه نوع من العملية التفاوضية ونصل إلى حل، وهو ما يتعلق بقضية الجنوب وقضية صعدة، لأن هاتان القضيتان هي أهم قضايا موجودة في اليمن. في قضايا أخرى لكن هذا المحور الأساسي. فأرجو أننا في الأيام المقبلة نفصل فيما بقي من هذه المحاور، أما ما مضى فقد أنجزنا الشيء الكثير.
الحمد لله. أحسنتم. فضيلة القاضي أحمد، نفس السؤال نطرحه عليكم: هل أنتم راضون عن مخرجات مؤتمر الحوار حتى الآن؟ وهل تأملون أن يحقق مؤتمر الحوار أهدافه وغاياته التي وصل إليها، خاصة وأن العالم يتطلع إلينا في هذه الأيام وإلى اليمن، اليمانيون الذين أثبتوا جدارتهم وأثبتوا مصداقية حديث الرسول صلى الله عليه وآله وسلم: الإيمان يمان والحكمة يمانية والفقه يمان. هكذا العالم كله معجب بالتجربة اليمنية، فنريد رأيكم في هذا المؤتمر وفي مخرجاته حتى الآن. بسم الله الرحمن الرحيم، صلى الله وسلم على سيدنا محمد الأمين وعلى آله الطاهرين وأصحابه الراشدين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وعلينا معهم وفيهم يا أرحم الراحمين. آمين. أهنئ وأبارك لهذه القناة الفتية المولودة الذي نتمنى لها أن تترعرع وتشب على خيرات كثيرة، وأن تعيش في يعني رغد العيش الثقافي والإعلامي، وكذلك تحقق الشيء الكثير الذي عجزت عنه كثير من القنوات إن شاء الله. أبارك لهذه القناة، وأبارك أكثر للإخوة القائمين عليها، وفيهم من الأشخاص ما نعزهم كثيرا ونقدرهم. من أجل ذلك نسأل الله تعالى أن يبارك للإخوة الذين جدوا واجتهدوا على إيجاد هذه القناة، ونتمنى لها إن شاء الله نجاحا مستمرا ويعني علوا في المجال الإعلامي. أما بالنسبة للحوار الوطني، فأنا أشارك أخي أحمد القاضي أحمد عطية بأن هذه البادرة فريدة من نوعها في العالم العربي والإسلامي، إذ أنها تركت العنف جانبا واتجهت نحو ما ينفع الناس، وهذا ليس غريب على أهل اليمن. فأهل اليمن من طبيعتهم أنهم أصحاب حكمة، وقد أشاد بهم النبي صلى الله عليه وآله وسلم حين قال: الإيمان يمان والحكمة يمانية. ولهذا فأنا أعتقد أن الحوار كان مجمع لكثير من الشخصيات السياسية والعلمية والثقافية والأكاديمية، اجتمعوا في هذا المكان وتقاربت وجهات النظر كثيرا، إذ أن التباعد يورث الجفاء. فعندما التقى الناس وتعارفوا وكل دخل في أعماق الآخر، تقاربوا وتفاهموا، ولاحظوا أنهم ليسوا السبب في الإشكالات الذي حادث بينهم، وإن السبب خارجي، السبب تدبير استعماري، السبب تدبير شيطاني، السبب في أي إشكالات خارج عن إرادة اليمنيين. فأما أهل اليمن فهم ألين قلوبا وأرق أفئدة، وهم إن شاء الله سيخرجون بهذا الحوار إلى بر الأمان. أما ما قضعنا في هذا المؤتمر، فلا شك أن أكثر الفرق التسع قد أنجزت كثير من مهامها، ولم يعد متعثرا أو متأخرا عن الإنجاز إلا فريق صعدة وفريق القضية الجنوبية. ونحن نتمنى عليهم أن يسرعوا، فالبلد للجميع، والوطن يتسع الجميع، والدين يتسع الجميع، وبيننا قواسم مشتركة، ونحن ملة واحدة، ربنا واحد، وديننا واحد، وعرقنا واحد، وثقافتنا واحدة، وسياستنا واحدة، وأرضنا واحدة. وأيما ضرر يحصل في صعدة أو في أبين أو في حضرموت أو في المهراء أو في صنعاء أو في غيرها، فإن الضرر يشمل الجميع، وأنه يجب علينا جميعا أن نجبر الضرر ونسد الخلل ونقارب ونسدد ونصلح ولا نفسد. ولا بد أن نبتعد كثيرا من كل المسائل التي تثير الخلاف. وإذا جئت إلى مسائل الخلاف، فنجد أن أكثرها سياسية، أكثرها فيها نوع من البعد الذي أشرت إليه. ولهذا إذا ترك المؤتمر وأهله وما يحققونه وينجزونه يوميا، فأنا أؤكد لك 100% أن الناس سيصلون إلى وفاق تام، وإلى أخاء، وإلى بناء يمن جديد حديث بكل ما تعنيها الكلمة.
الكل يتجه إلى أن يخرج هذا المؤتمر بنجاح. ونحن نعرف أن الجميع مستضعفون، وهم يعني كلهم يعيشوا مظلومية، ويعيش اليمن حالة من السوء والفقر والمعاناة بما لا يجوز لأي واحد منا، سواء كان كبيرا أو صغيرا، غنيا أو فقيرا، مسؤولا أو مواطنا، أن يتعنت الإنسان اليمني أكثر مما قد مضى. فأقول لك أن المؤتمر قد حقق الشيء الكثير، وما يعني كان في فريق بناء الدولة فقد أشار إليه الأخ أحمد عطية، ونحن على اتفاق في ذلك. حياكم الله. حياكم الله، أحسنتم. في الحقيقة نحن استبشرنا بإجاباتكم، ورغم أنكم تكيفون مع طرفين يظن العامة أن الطرفين بينهما خلاف كبير، ولكن عندما تلتقي العقول الراجحة وأصحاب العلم وأصحاب الحكمة والفهم تذوب تلك الخلافات. وكما ذكر القاضي أحمد أن الخلافات غالبا ما تأتي من خارج المؤتمر وليس من داخله، ولو ترك أهل الحوار لوصلوا إلى نتائج إن شاء الله طيبة، وسيصلوا إن شاء الله إلى نتائج طيبة. هناك يعني ملاحظة جانبية في مؤتمر الحوار، أنه لاحظنا نحن في البداية كمشاهدين أن الناس بدأوا منفعلين في الكلمات البداية والافتتاحية، منفعلين، وكل واحد يريد أن يعبر، يريد أن يطرح، ولكن ما لبثنا أياما إلا ورأينا أن الناس أكثر وئاما وأكثر التئاما. ونرى أن حتى أنا رأيت مشهد أثارني هذا أو شد انتباهي، أني أرى واحد مؤتمر الحوار رئيس حزب الرشاد أنه يصلي بجماعة في الفندق موفنبيك، للاسم دلالة أيضا، موفنبيك، والناس خلفه كلهم اشتراكيين، إصلاحيين، سلفيين، أنصار الله، الجميع. فما أحلاها من صورة عظيمة. في نظركم، نبدأ بالقاضي أحمد، ما هي الاستفادات الغير مباشرة الذي استفدتم منها من مؤتمر الحوار؟ أولا، كل عمل لابد أن يكون فيه نوع من الطفح في البداية، ومن الحكمة تمديد الحوار 6 أشهر. نعم. لو أن الحوار حسم في أسبوع 10 أيام لن نصل إلى نتيجة. ثم أن قضايا اليمن المتراكمة على مدى عقود من الزمن تحتاج إلى هذه الفترة الزمنية. هذه تركة موجودة، لابد أن الناس تبدأ في هذه التركة تفلفلها وتفقطها حتى تخرج بالحلول المناسبة. الأمر الآخر، قضية التوحد ومسألة الخلاف. أصلا أحيانا قد تكون خلافات بين شخصيات معينة، ليس بين أفكار، ويجب أن نفصل ما بين الخلاف بين الأشخاص وتصفية حسابات بينهم وبين الأفكار. أنا أؤكد لك أنه من ناحية شرعية أن الخلاف رحمة بين الأمة، خاصة الخلاف الذي يصبغ بالأدب. الخلاف حصل بين الملائكة، قال الله: وما كان لي من علم بالملأ الأعلى إذ يختصمون. والرجل الذي قتل 99 قال النبي اختلفت فيه ملائكة الرحمة وملائكة العذاب. بين الملائكة حصل الخلاف بين الأنبياء، قال: يا ابن لا تأخذ بلحيتي ولا براسي. وإلا ما في مدارس الآن موجودة 5 مدارس مشهورة، الحنفية والشافعية والمالكية والحنبلية والزيدية. هذه مدارس مشهورة ومعروفة على مستوى العالم الإسلامي كله، لا يستطيع أحد أن ينكرها. لكن هذا الخلاف كان محفوفا بالأدب. عندما دخل النزق السياسي ودخل الخلاف الشخصني بين خرجوا أهل العلم وأولي الفهم والمعرفة من هذا الخلاف وتولاها الساسة. وعندما تولاها السياسة ما تدخل في شيء إلا أفسدته، وهذه حقيقة نقولها. لو أن الأمر يعود لأهل العلم، وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به، شعشعوا، عملوا الشائعات والأقاويل والكلام الفارغ، ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر لعلمه الذين يستنبطونه منهم. ما قال لعلمه الساسة فقط. اليوم عندما يجنب أصحاب الفكر أصحاب العلم عن هذه المسائل التي تعصف بالأمة، يحصل مثل هذا الخلاف، يصبح يتحكم في الناس صحيفة أو قناة، ثم تخلق هذه الفتنة، ثم تشب في نارها، وإذا بنا في حروب طاحنة والعياذ بالله. ولهذا نرجو أن نستفيد مؤتمر الحوار الوطني في لملمة الصف. الرب واحد، والدين واحد، والقبلة واحدة، والدستور واحد، فعلى ماذا الخلاف؟ وأنا أتمثل دائما قول الشاعر: إن يختلف ماء الوصال فماؤنا عذب تهطل من غمام واحد، أو يختلف نسب يؤلف بيننا دين أقمناه مقام الوالد. الرابطة الإسلامية التي بين هذه الأمة أعظم من هذه الخلافات.
الناس الآن لما يروا القاضي أحمد يصلي خلف القاضي أحمد، والله غريبة، راح يصلى وراء شخص من أنصار الله. يا جماعة بيننا أكبر من هذه المسميات وأوسع من هذه المسميات. بيننا ما هو أكبر من الإصلاح وأكبر من مسألة أنصار الله أو المؤتمر أو العدالة والبناء أو الاشتراكي. بيننا دين دخل فيه أبو بكر القرشي وعمر، ودخل فيه سلمان الفارسي، ودخل فيه صهيب الرومي وبلال الحبشي. كل هؤلاء كانت لهم مظلة واحدة وهي لا إله إلا الله محمد رسول الله. إذا تمثلنا هذه المفاهيم واستشعرناها أنا أؤكد لك لن يبقى بيننا خلاف. لكن اليوم عندما تدخل السياسة كما قلت تفسد كل شيء، ويصبح الناس يتمترسون وراء موقف سياسي معين. لكن أؤكد لك أن الحوار صهر هذا الجليد الذي تراكم لفترة من الزمن، وأصبحنا اليوم في بوتقة واحدة. ونؤكد للجميع أنه لن يكون بعد الحوار الوطني أي قتال بإذن الله. لن يكون هناك خلافات إلا في وجهات نظر حتى نصل للحلول. لكن الخلافات التي شرخت الصف اليمني وأوجدت هذه العداوة وأوغرت الصدور نريد أن نتخلص منها. إلى متى؟ أولادنا يريد أن يروا مستقبل زاهر. يعني سنبقى نحن على هذه الحال ونورث هذه التركة السيئة لأولادنا أولادنا؟ هذا ما لا نرجوه، أن نخرج به مؤتمر الحوار الوطني بإذن الله. نشكر القاضيين الجليلين على ما طرحتم من أطروحات عظيمة، وإن شاء الله نأخذ فاصل ونعود إن شاء الله.